سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. كثيرا ما يأتي سؤال: دكتور، أنا عندي مشكلة، أستيقظ بالساعة 3:43 ليلا، ولا أستطيع النوم بعدها. ماذا يمكن أن يكون السبب؟ غالبا يكون السبب بسبب العيش في حالة من التوتر والقلق أو الاكتئاب، أو قد يكون السبب بسبب مشكلة هضمية والبدانة وتناول وجبة العشاء بوقت متأخر، مما يؤدي إلى ارتجاع الحمض المعدي المريئي، فيؤدي إلى تهيج في هذه المنطقة الحلق، مما يؤدي إلى الاستيقاظ. أو قد تكون المشكلة بسبب ما يعرف بانقطاع النفس أثناء النوم، وهذا يحصل غالبا عند مرضى الذين يحصل عندهم الشخير. فبيكون ممكن يكون السبب بسبب البدانة أو بسبب التدخين المزمن، مما يؤدي إلى ارتخاء عضلات شراء الحنك، أو قد تكون بسبب مشكلة تحسسية مزمنة تؤدي إلى انسداد الأنف، أو قد تكون المشكلة بسبب تناول أدوية مهدئة تساعد على النوم، وعندما يقل مفعولها أو يقل تركيزها في الدم يؤدي إلى الاستيقاظ. أو قد تكون بسبب يعني شرب الكحول، أو